كف خماسي لقلة. من مين؟ من مين يا ولاد؟ من زوزو. الله عليك يا زوزو، الله الله الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو أول مرة تشوفوني، معكم وزياد، يا ريت الاشتراك في القناة، فعلوا زر الجرس. طبعا احنا شفنا بقى البث العالمي اللي طلعت بيه زوزو النهاردة. بصراحة شابوه ليك يا زوزو، ضربة معلم بجد. عشان تحط، بص هقولك حاجة، تحط النقط على الحروف اللي كل واحد كان طالع يتكلم ويقول عليكي ان هو كان طالع عشان بيجاملك او ان انت بتديله فلوس. حطيتي النقط على الحروف يا زوزو بجد. لا انا كده كده هرجع لك بقى تاني يا زوزو، هرجع اشوفك تاني. انا كنت من متابعينك، بس ساعة المشاكل دي بصراحة ما عجبنيش الوضع. بس لا، هرجع لك تاني يا زوزو طالما انت كلمة حق قلتيها. وكل واحد يا جماعة بيقول ايه وجهة نظره. طبعا مين اللي طلع النهاردة؟ زوزو بقى يا جدعان. طلعت واتكلمت لما راحت لبنت قبح القناة، لقيت مين؟ قلة عمالة بتتكلم تقول لهم ايه؟ لا انا مش هسكت. الشيخة ام ناصر، لا لطيفة مش احسن منها. لا، ما كل واحد بقى عنده الدعامة بتاعته، احسن حد عنده. صح. طبعا زوزو ما عجبهاش، قالت لها تعالي بقى، تعالي بقى يا بين، يقول لها بقى اوريكي مقامك وشخشخ، اعرفك انتي برضو كنت عملتي ايه وخدتي ايه. طبعا كل ما يتكلموا مع حد يا جماعة يقولك احنا ما خدناش حاجة، احنا بنطلع ندافع وما بناخدش اي حاجة. لا، اتضح دلوقتي ان كل واحد بيدي، وزي ما زوزو ما قالت لكم، كل واحد بالنار والحامي بيدافع عن الداعم بتاعه. عشان ايه؟ عشان مصلحته. صح. لما لقيت بقى القلة داخلة بتتكلم او هي عايزة بقى تغرف من المغرفة او تنطر زوزو زي ما عملت مع مين؟ مع ياسمين. قالت لها لا تعالي بقى، ستوب، اقفي بقى وتعالي عندك، ما تجيبيش دي وتقارني دي بدي. الحاجة لطيفة غير الشيخة ام ناصر. في ايه بقى؟ انتي واحدة بتقولك انت بتدعمي وبتديكوا فلوس عشان بتطلعوا وبتقعدوا تشتموا وتعملوا، وقالت لكم كل المنصة عاملة ازاي واليوتيوب قالب ازاي، وكله طالع عشان الفلوس وبتطلعوا بالفلوس. وجات وضحت كل اللي حصل. اللي شخشخ كانت طالعة عمرة ومرضتش تتكلم وتقول مين اللي مطلعها العمرة. اتضح برضو ان انتي خدتي فلوس يا يا شخشخ. من مين؟ من لطيفة. مفيش حاجة من غير مقابل. وقالت لك انت عارفة يا شخيرة انت خدتي ايه بالظبط. فما تطلعوش بقى تتكلموا وتقعدوا تشرفوا وتعملوا ان انتوا مين واقفين معاها. لله في لله. لا، طلعتك عمرة وعطيتك فلوس وعالجت وعطيت لك ايام ما بنتك كنت بتنزلي منتديات انت وبتطبلي انت ومين، والقلة عشان تلمي على مين؟ على حس بنتك انها تعبانة. مين اللي واقف جنبك؟ مين؟ الدعامة لطيفة بتاعت زوزو. وما طلعتيش قلتي كده وخدتي فلوس برضو من ناس تانية، وخدتي من الشيخ ام ناصر، وخدتي دلوقتي مين؟ تاخدي من الشيخ ام فالح. فدلوقتي طالعه طموحني بقى عشان تاخدي ايه؟ فلوس اكتر. عشان مين؟ تصعبي عليهم اكتر. صح. صح ولا لا يا جدعان؟ كلنا عارفين المحن بتاعها ده اللي احنا كلنا شفناه. صح. انما على مين؟ احنا فهمنا كل حاجه دلوقتي. طبعا برافو عليك يا زوزو، قسما بالله ضربة معلم. وشوفنا بس مين؟ بس بتاع القلة بقى برضو اللي طلعت وانفجر. اطلعي يا شخيرة، اطلعي، ومش هقولك انت بتعملي ايه، اطلعي اتكلمي يلا. فرصة جاتلك من طبق من ايه؟ من دهب. اتكلمي. ومهما تعملي انت يا شخيرة انا مش هتكلم. عارفة ليه؟ عشان انت كنت بتحبي تطبلي انت وشخشخ قوي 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 قوي، او بتحبوا تنصبوا على مين؟ على اي داعمة عشان تطبلوا لبعض. انتوا الاتنين مستفادين جامد قوي قوي قوي. صح يا قلة؟ وطالعة يا جدعان راح تقول للراجل انت واخد مني 1100 ولا 1200 ليه ده كله؟ طب تعالى انا هعزمك على فنجان قهوة. وبعدين لما دخلت جوه تقول لهم استنوا بقى اما اشتري يا ولاد عشان بيقولوا عليا ان انا معايا فلوس، تعالى بقى اثبت لكم ان معايا فلوس. اول ما مسكت الحاجه كده زي الكنز كده قالت لهم ياه ب 70 جنيه، لا مش عايزه ليه.
شوفوا بقى ازاي، سبحان الله، راحت جايبه برضه بقسماط، قالت لكم بقسماط بالزعتر. الشيخه ام ناصر عارفه بقى ان هي بتاكل بقسماط بالزعتر، وانتوا ما تعرفوش. حتى انت كده كده ما تعرفيش ان انا باكل كده يا هوبي. لا، ده ام ناصر عارفه، انت ما تعرفيش ليه يا هوبي. الست فظيعه، فظيعه. هتموتي وتسيبي كل الحاجات دي والله لاولادك، خليهم يتمتعوا. يلا. وطلعت تقول له ايه، اوعى يا اخويا تعمل حدث، هتشمت فيا الاعادي، وفي ناس كتير قوي مستنيه. ده انا فصلت قسما بالله على اللي هي بتعمله ده يا ولاد. سبحان الله. يا ريتك يا شيخة، يلا اهي جت من عند ربنا. احسن من اللي انت كل شويه وتقول لها ايه، يا زوزو انت كنت فين لما انا بتهزق وولادي بيتهزقوا، انا عيالي كانوا مش عارفه ايه. انت عملتي حاجه؟ هي ما طلبتش منك تعمليها، فيا ست تشكري. انما جايه دلوقتي كل ما تتكلمي وهي بتقول لك زوزو، انت كل شويه تطلعي وتقولي إيه، تتكلمي على ما خدتش حاجه، ما عملتش حاجه، إيه انا وقفت معاكي. هو حد طلبت منك؟ وهي قالت لك، هم الناس كلها ما حدش كان يعرفك غير لما نزلت لك منتدى انت كنت عاملاه عشانها. يعني نزلت لك منتدى لقناتك، ما حدش كانت معروفه انت اصلا. جايه دلوقتي تعملي بقى ان هي اللي عملتيها عشانها وتعايريها والكلام ده. لا طبعا ما بياكلش، وانت عارفه زوزو. زوزو من الاول خالص قالت لكم انا معايا، انا مش داعمه، انا ما بديش لحد. انتوا اللي وقفتوا وعايزين تطبلوا، طبلوا. وانتوا بصراحه سقطوا فيها قوي. تسوى ايه لما انت موقفك النهارده واعتذرتي لحلميه ونرمين وطارق؟ صح. كنت بتطبلي ليه؟ ما هو فيش حاجه دايمه. هو انت مش مكفيكي شيخة ام ناصر؟ يعني واكله الست بطريقه فظيعه. ده انت مش عارفه انت عامله لها عمل على ورك نمله باين ولا ما اعرف ايه يا جماعه. لا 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 لا، الست ديت بصوا شيطان يعني. انا بصراحه انا نفسي، مش عايزه اقول ان انا ابقى زيك شيطان، لا لا، في البرود اللي انت فيه بصراحه. يعني انت الحاجه الوحيده اللي انت الواحد بيبص لك عليها ان يكون عنده هدوء او ثبات انفعالي زي ما انت عندك. انما انت غير الناس، فاهمان زي، يعني ما بتزعليش، ما بتتضايقيش، ما بتتعصبيش. ايه اللي انت بتعمليه ده؟ ولا شخشخ بقى يا جماعه. شفتوا المحن اللي طلعت بتبين ان هي كيوت ومؤدبه وان هي بصوا، عشان الشيخ ام ناصر برضه، الشيخ ام فالح. ام فالح لسه هتجيب لك دلوقتي بيت. دخلتي برضه بالمحن وبالحنجل والمنجل لحد ما الست هتجيب لك بيت، اللي دلوقتي اي حد يتمنى ان هي تجيب له شقه بس. فانتوا بتزيتي في الزيطه. يعني رحتي عرفتي ان انا بنتي تعبانه ومحدش بيصرف عليا ومحدش بيساعدني وانا، وهي طلعت زوزو قالت لك ان الشيخه او الحاجه لطيفه دفعالك ان بنتك هي كانت تتعالج، وطلعت لك عمره وعطتك فلوس. فطلعت العكس بتتكلم مين؟ القله. بتقولك انت تهزقتي يا شخيره ايام فسو وايام مع بحال وايام الناس دي كلها. مين اللي قال لكم تكلموا؟ ما انتوا اللي طالعين وبتتكلموا من دماغكم بمزاجكم، وطلعتوا زيتوا في الزيطه. موضوع نرمين، حد قال لكم تدخلوا فيه؟ ثبتوا عرض بنت وشوهتوها وحاولتوا ان هي تتطلق من جوزها. استفدتوا ايه في الاخر؟ ايه؟ اهو انتوا بقى زي ما بيقولوا ايه، اخرة الغز علقة. صح. انتوا كل الفضايح هتبان دلوقتي، وكل واحد هيطلع على عينك يا تاجر، كل المشاكل كله هيطلع وهيبان. اعملوا حساب ربنا، اعملوا حساب الاخرة، ان احنا كل واحد فينا يوم او ساعة او دقيقة هيموت فيها. انما انتوا متفكروش غير في نفسكم وبس. صح. بس بصراحة كف خماسي يا زوزو، واوعى وشك فيه. والله العظيم انا فرحانة ان انت وقفتي كل واحد عند حده، لان هم كانوا هيستمروا ان يوقعوك انت واخواتك تاني. احنا ما صدقنا ان انتوا بقيتوا كويسين قوي قوي قوي، وربنا يخليكم ببعض. وانت اخر برضو الخدمة لمين؟ لشربات ومين؟ افيونة عطيت لهم ده، جبت له توك توك، ودي جبت لها توك توك. دي اخر الخدمة ليهم، وبرضو تشكر.
ان هي وقفت معاكي وانت قلتي ان هي عطت لهم الحاجات دي او جابت لهم الحاجات دي وطلعت انثى الام ضفدع، جابت لها ايه؟ عمر هي امها. يعني بتراضي الناس، ماشي. انما انت كده كويس قوي ان انت حطيتي النقط على الحروف يا زوزو، وخلي كل واحد بقى يلم نفسه. انما الناس دي اقسم بالله انت لو ما عملتيش كده كان كل يوم هيطلعوا بقى يعملوا لك بقى ان عاملين جميله ليكي. فطلعت القله بتقول لك ايه بقى احتراما للاستاذ عبد المجيد وحسام ومحمد، انا هسكت. ما تضربيها احسن يا قله، اضربيها، ورينا اخر ما عندك. انت كده بينت لنا ان انت ولا عندك عزيز ولا غالي. وبرضو يعني زوزو برضو مش مسألة معفية من الغلط، لا غلطانة. عشان تبقوا عارفين ان هي ما لقيتش غير دول وتتكلمهم. هي قالت لكم انا مش داعمة، والداعمة بتاعتي ما بتدعمش قنوات النقد. بس هي طلعت مين؟ اخرة الخدمة بتاعت شيخيرة، طلعتها بقى العمرة يا جماعة. نهاية الخدمة طلعتها العمرة، وقالت لها النهاردة انت خدتي يا شخيرة، اوعي تنسي نفسك. فطلعت بقى، طلعت بتقول لا انت ما غلطانة يا تيتا ان انت تقولي تتكلمي دلوقتي. لا، كل واحد بيطبل على مزاجه وبأسلوبه. عارفين انتوا عاملين زي الغوازي، كل واحد بقى بيطبل بطريقته، صح. بس قسما بالله ضربة معلم النهارده، كل واحد يبان على حقيقته كويس قوي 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 قوي. زوزو، شابوه ليكي بجد، وقفتي كل ده. وكفايه ان انتي عايزه تفضلي لحد دلوقتي انتي واخواتك متراضيين، مش عايزه مشاكل. انما هما كانوا زيطين في الزيطه، عارفه ازاي؟ كانوا زيطين بجد. فكفايه، كفايه وقفت الست ديت عند حدها. دي نار جهنم، كانت لو فضلت معاكي صدقيني هتولع الدنيا، وكانت هتخلي سلسلة دم ما بينكم كتير قوي لو انت فضلت مستمرة معاها. بس انت وقفتيها عند حدها من اول مرة. فاكرة البث اللي انت عملتيه؟ انت كلامك دوت يخلي الشباب يولعوا بعض ويقطعوا بعض، واحنا غنى عن كل دوت. احلى حاجة يا زوزو ان انت اشتريتي ولادك، ودلوقتي ان انت عايزة تصافي انت واخواتك، لان انا حسيت ان انتوا مالكمش غير بعض. او كل الناس اللي حست بكده ان انتوا ما صدقتوا رجعتوا لبعض. ده اخوات يا جماعه، دم واحد. اه ممكن فيهم ناس غبيه وفيهم ناس كويسه وفيهم ناس وفيهم، بس في الاخر هم عايزين ايه؟ اخوات، صله رحم. ادعوا لهم ربنا يهديهم يا رب، ويبعدهم عن واحده زي قله او شخشخ بتطبل عشان اللي يعدي كويس. يلا شخلل عشان تعدي، او اديني فلوس عشان انا اسكت، او اطلع على اخوكي او اطلع على حد من قريبك. بس منكم لله، لان دوت صلة رحم بتقطعوها بايديكم. كويس ان انت وقفتيها عند حدها، والله برافو عليك يا زوزو. الانسانة دي ما كانتش عايزة تقف غير كده، وبينتي كل حاجة، من اللي خد ومن اللي ما خدش. اللي هم كل واحد يقولك انا ما خدتش، انا ما عملتش، وانت ما حدش قالك ما تعملي كل اللي انت عملتيه دوت يا قله. صح، انت كنت عايزة ايه؟ تاخدي من حتة من التورتة، تنوبك حتة. انما انت كل ده طلع نقبك على شؤون، عشان كده طلعتي تتأسفي لمين؟ لحلمية وبنتها وابنها، لان ما لقيتيش اي حاجة تعمليها. انت كنت بتطبلي انت وشخشخ على طول لبعض عشان تستفادوا. ارمي وانا لقف، القفوا لبعض، صح. طبلوا زي الغوازي، صح ولا لا؟ ده اخركم على اليوتيوب، نعمل لبعض. فاكرة لما انت جسرقتي والتانية قالت لك إيه يلا هاتلها مناصر تديها بس فلوس هتفوق على طول؟ لان انتوا فاهمين بعض كويس قوي، اخركم ايه واولكم ايه. ومرة اخيرة بقولها لك يا زوزو، شابوها ليكي ان انتي عرفتي كل واحد مقامه ايه. وكده اخرهم تمامهم قوي قوي قوي. بضلوا بقى يتكلموا كتير قوي انهم عايزين يوقعوا تاني او يرجعوا المشاكل والنار ما بينكم تاني. هي عمالة كل شوية تسكت تسكت وتجيب سيرتكم أو سيرة الداعمة بتاعتك بأي طريقة. هي مش عارفة تنكش بإيه، ما لقيتش دلوقتي مين؟ الشيخة مناصر، فجابت لك مين؟ الحاجة لطيفة. المهم تاخد من أي حاجة أو تستفاد أي حاجة من حد.
المهم ان انت كده وقفتيها عند حدها حلو قوي قوي قوي، وعرفتي كل واحد تمامه يا زوزو. شابو ليكي. يا ريت يا جماعة كل اللي معايا يحط اللايكات ويعمل اشتراك، ويا ريت كله يصلي على النبي. تمام. ويا ريت تقولوا رأيكم كلكم في الكومنتات. تمام. وتقولوا بقى فعلا ان هي اللي زوزو ده عملته صح ولا لا. ويا ريت كل اللي معايا يصلي على النبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.